مرحبا أعزائي المشاهدين، نتابع اليوم درسنا عن الأفعال. ليكر دبن دبش خورو ونخرو. تنقسم الأفعال إلى قسمين: أفعال صحيحة وأفعال غير صحيحة. ليكرين خورو. أولا الأفعال الصحيحة: أو جورا ليكرين كود بنيات أخذ ليكرين وجيك هيماني بيكتين. تلك الأنواع من الأفعال التي بالأساس هي فاعل وتتكون من مكون واحد فقط. دما كون لغوري كس او دمان نيك شاندن قرطافين رادرين انجي مصدر دقرين دروشا رادرين دا وكرنا ديرتين كرانين. عندما لا يتم تصريفها حسب الأشخاص أو الأزمنة فهي تحسب كالمصدر أو تكتب كالمصدر، وهذه الأفعال في حالة المصدر تعامل كأنها الأسماء. أمثلة عليها: ميناك، آخافتن، آفيتن، فروتن، خوارن، خوندن إلى آخره. لكن نخرو الأفعال الغير صحيحة: دنابا خود دبن دبش. تنقسم هذه الأفعال إلى قسمين: هبدو داني بيكاتي. هبدو داني بمعنى الأفعال المركبة، وبيكاتي الأفعال المشتقة. لكن نخرو جي لكن خورو نافدير هفال ناف داچك قرطاف وبآليكاريا ليكرين دن بيك دين. الأفعال الغير صحيحة تتكون من أفعال الصحيحة والأسماء والصفات، حروف الجر، اللواحق، وبمساعدة بعض الأفعال الأخرى، فبهذا الشكل هي تتكون. أولا ليكرين هبدو داني الأفعال المركبة: أو ليكرين كوجي چند هيمان سربخا وبواتا بيكتين. تلك الأفعال التي تتكون من عدة مكونات مستقلة وذات معنى. مثال: ميناك صور كرين، باور كرين، خوش كرين، قش كرين، دست بي كرين، راست كرين، هور كرين، شين بون، بلند بون، وإلى آخره. مثال: ميناك وي آجر قش كر، كاريما زو دست بي كر، داراما بلند بو. ثانيا ليكرين بيكاتي الأفعال المشتقة: أو جورا ليكرين كو بآليكاريا هيمانا كسر بخوا وبواتا أنجي چند قرطافان بيكتي. تلك أو ذلك النوع من الأفعال التي تتكون بمساعدة مكونات مستقلة وذات مغزى أو عدة لواحق. عندنا النوع الأول من اللواحق هي باشجرين ليكر تشيكر، اللاحقة التي تكون الأفعال ولكن اللاحقة الخلفية، دعنا نقول التي تأتي في آخر الكلمة. عندنا آندن، ساندن، جاندن. هنا هذه اللواحق تكون الأفعال التي تأخذ مفعولا به. ليكرين جرجوهيز تشيدكا. سوف نتابع أعزائي المشاهدين هذه الفكرة: أفعال التي تأخذ مفعول به أو الأفعال التي لا تأخذ مفعول به نجرجوهيز في الدرس التالي. نعود إلى درسنا. إذا عندنا اللواحق التي تأتي في آخر الأفعال: آندن، ساندن، جاندن. هذه تكون أفعال تأخذ مفعولا به. أما إين، سين، جين، هذه اللواحق تأتي في آخر الأفعال وتكون أفعالا بالأحرى، فهي تكون أفعالا لا تأخذ مفعول به. ليكرين نجرجوهيز تشيدكا. عندنا هذا الجدول الذي يبين لنا تلك الأفعال. عندنا الجذر الرايك جذر الأفعال، العمود الأول. العمود الثاني الأفعال المشتقة منها الأفعال التي لا تأخذ مفعول به. والعمود الثالث الأفعال التي طبعا مشتقة من الجذر هذه الأفعال وتأخذ مفعول به. عندنا الأول مثال: راف، رافين، رافاندن. عندنا رافين لا تأخذ مفعول به، والرافاندن تأخذ مفعول به، وهكذا.
نتابع: فر، فرين، فراندن، كن، كنين، كناندن، إيش، إيشين، إيشاندن، جرم، جرمجين، جرمجاندن، كل، كلجين، كلجاندن، تب، تبسين، تبساندن. أخيرا بيشجرين ليكر تشيكر، اللواحق التي تأتي في مقدمة الأفعال وتكون الأفعال طبعا، تأتي في مقدمة الكلمة وتكون الأفعال: دا، هل، را، ذا، ور. الأمثلة عليها: دا، داكتن، داقرتن، داقري، وإلى آخره. هل، هلافيتن، هلوشين، هلقرتن، إلى آخره. را، راقهاندن، راوستان، راكتن، وإلى آخره. ذا، ذكرن، فاغوتن، فاروتن، فاروتن بمعنى كولانا كثرا، الحفر على الأحجار. ور، ورقر، ورقرتن، وردان، إلى آخره. جارنان هاوكرين مينا بر ودر جي دبن بيشجرين ليكر تشيكر. أحيانا تأتي بعض الظروف مثل بر ودر، هذه ظروف وتصنع أفعال طبعا هي لاحقة تأتي في مقدمة الأفعال. أمثلة: ميناك، در، درخستن، درآنين، دركتن، وإلى آخره. بر، بردان، برآنين، بركرن، وإلى آخره. وشكرا لمتابعتكم.